في الليل في شارع حبيب بورقيبة. احلى الحبيب بورقيبة بشبابه وبناسه. بالحق محلال حبيب بورقيبة في 2020، محلال حبيب بورقيبة بناسه وبرجاله وبنساه وبكل شيء. تحبوا كي تبدا تدور فيه في الليل ترتاح تعمل جو؟ الحمد لله الامن مستتب والامنيين يرحم والديهم قايمين بالواجب نتاعهم. احلى شارع بورقيبة، بالحق شارع بورقيبة مش كيما برشا بلدان، شارع بورقيبة احلى حي. شنو السر هذا الكل اللي موجود في شارع حبيب بورقيبة؟ بعد الثورة تعرف برشا حاجات اختي. كيفاش؟ معناها الحمد لله الامن مستتب، معناها ما فماش عباد، معناها كيما نقول. معناتها تحب تقول لي اكثر بلاصة امنه بعد الثورة هي شارع حبيب بورقيبة؟ normalement وزارة الداخلية البارماريوم بجماعتها، عندنا سفارة، الحمد لله أأمن مكان في تونس وضواحيها 24 ولاية هي شارع حبيب بورقيبة، برجالها بنساها بكباراتها بصغاراتها. أختي أنت قبيلة واقف وتستنى فيا باش تحكي، تو باش نخليك الكلمة، أحكي اللي تحب. تفضل. لا محمد رسول الله، أنا موظف إداري معاك. بالحق محلاها تونس بالليل، تونس بالليل محلاها، بالحق محلاها، محلى رجالها محلى ناسها. راك تشوف معناها انت تعمل معناتها تصور من اول الباب بحر اخر TGM تلقى العباد سهره قهاوي منا كذا en plein air. بالحق فرحان كي تشوف المنظر هذا؟ فرحان وديما الامن محلاه. شبي عليك هذا واحد من البراكاجات اللي تحكي عليهم انت. تفضل مرحبا. ولا يعرفني هذا واحد من البراكاجات، هذا واحد والله ما نعرفه، صدقني ما نعرفوش. نكرر. انت منين؟ انت منين انت؟ انا من تونس. من سيدي حسين؟ لا لا. قالوا حومتي، شبي عليك هذا؟ احلى سيدي حسين واحلى الناس سيدي حسين، سيدي حسين كما يقولوا نحن. تحية للحوم، تحية للحوم الشعبية الكل. اما هذا شبيه خلينا نسالك، خلينا نعطيني ميكرو. احلى ناس سيدي حسين واحلى الحوم الشعبية من كباريه لاريانا دوار هيشر الحي تضامن الملاسين جبل الاحمر. بالحق محلاها الناس، اما بالحق احلى حومه في الدنيا هذه كل في تونس جملة وضوحاها، احلى حومه في الدنيا هذه كل تلم فيها العباد الكل، تلم فيها العيال الكل، هي شارع حبيب بورقيبة. تحية تونس. استنيني اللي بجنبك هذا من قبيلة هو يقول لك سيدي حسين، سيدي حسين، قول ولد حومتي سيدي حسين. اكبر braquage في تونس وقاعد يمدي فيك باش تبرا كيف الميكرو. والله ليه يا ولدي؟ والله يبيعوا، اسمعني يبيعوا، اسمعني يبيعوا في ناج القواس. قد يبيعوا؟ ها؟ قد يبيعوا؟ كي يجيب له 10,000 ديما رابح. والله ليه والله. انا وانا هنا ما نمشي غادي ما وجهك معايا. يا ولدي ولد حومتك. ولد حوم والله ما نعرف. والله راح معايا في الكار كل يوم اقسم بالله والله. الميكرو معناها زاد على في السودك. خويا اسمعني نقول لك حاجة، تحية بالله عديها برسم ميمتك برسم مشمومه اللي في ودنيك عديها بس اغلى ما عندك. تحية لشعب تونس، تحية لناس تونس، وتحية لشباب تونس، وتحية لناس تونس، وتحية لأمي وبابا، وتحية تونس. تحية ذيك لتونس؟ هذيك تحية لعلم تونس، وتحية لشعب تونس.